يا مساء الورد والياسمين على أغلى الناس. وش راكم حبوباتي؟ إن شاء الله تكونوا بخير وصحتكم لاباس وفي أحسن الأحوال. نحييكم وين ما كنتوا وين ما تتبعوا فيا. عدنا والعود أحمد وبعد طول غياب. نشكركم كامل اللي سقسيتوا عليا وتحيرتوا عليا، ربي يخليكم يا أعز الناس. والله ça fait plaisir تلقى ناس تحبك وتسقسي عليك بلا ما تعرفك، يعني معرفة شخصية. ربي يعطيكم ما تتمنوا ويفرحكم إن شاء الله. Bon يا البنات، قدرت وغبت المرة هذه والمدة كانت طويلة، ولكن كنتو دايما في بالي وكنت دايما نخمم ونكوراجي في روحي باه نرجع للقناة نتاعي ونبارطاجي معكم يومياتي البسيطة. والله ما تمنوش قداش توحشت نهبط معكم les vidéos، نقرا les commentaires تاعكم اللي كلها حب واحترام، واللي تشجعني دايما على الاستمرار معكم. مع انه اليوتيوب يا البنات والله مو ساهل، والتصوير والمونتاج فيه تعب، وانا نحب دايما هكا نمد لكم غير الصورة المليحة والاشياء الإيجابية، اللي تحفزكم، وتنشطكم، le plus important. كما تعرفوا، آخر فيديو كان في العيد، ومن ثم ما نزلت معكم والو. وهاد اللقطات اللي راكم تشوفوا فيهم هما السبب الأول اللي خلوني نغيب هاد المدة على القناة. كانت ثالث عيد واقيلا يا البنات ولا رابع عيد، نسيت. كانت جات عجوزتي من العمرة، كما تعرفوا كي قلت لكم في العيد راهي راحت للعمرة. وكي جات يا البنات جات مريضة، يعني جات غلبانة، وجات يعني كي نقول لكم غلبانة، غلبانة بزاف بزاف. كنتم تعرفوا العبد الكبير والعمرة، راحت لها في رمضان وكانت شوية سخانة لتما وصايمة، يعني كي جات مريضة وجات ميتة بالعيا، شغل كي جات ولا عليها هذاك التعب كامل وكانت ما ترقدش خلاص. Bon لتما رحنا استقبلناها كامل في المطار كيما شفتوا. رحنا استقبلناها لتما يعني بالراجلي بسلافي مرت سلفي، دينا الولاد وكامل رحنا استقبلناها، واللي ما راحوش كانوا استناوها هنا في الدار كيما جات. هنا استقبلناها بالزغاريت وطلعنا للدار. كنا انا ومرت سلفي جينا الصباح ووجدنا، درنا العشاء، يعني الشي اللي كتب ربي العشاء تاع هذا العمرة كيما جات، وتلمينا كامل يعني ولادها كامل ونسا سلافي تلمينا. وتصادفت، كي جات عجوزتي من العمرة يا البنات l'anniversaire تاع جينان كيما قفلت عام، هو ما جاش في هذاك النهار بعد، نسيت بالك كان قبل بنهار ولا بيومين، alors ما حبيتش نديرو، قلت خليه حتى نجي عجوزتي من العمرة ويتلموا كامل وتكون العائلة كل ملمومه ونكونوا كامل مع بعضانا وندير لها l'anniversaire تاعها. شوفوا والله ما كان programmé، يعني ما كنتش خلاص حاطه في بالي نديرو، parce que l'anniversaire تاعها يا البنات شغل تاع عام، حبيت ندير حاجة مليحة نلمهم كامل، وانا ساكنة يا البنات في F2، يعني الضيق عندي محال اني نلم دارنا ودار شيخي في عندي. Alors وليت قلت خلي، مادام عجوزتي جاية من العمرة وكامله رايحين يتلموا، ندير لها واحد لهنا ودارنا من بعد ندير لهم وحدهم، يعني نديرو في دارنا عند ماما. وكما كان الحال هكاك درت يا البنات. Alors هاد l'anniversaire تاعها شوفوا واش نقول لكم، جات خالوطه، يعني هذيك الصبحه باش رحت درت la tarte وباش قضيت الحوايج تاع l'anniversaire هادو كامل، يعني الحاجة اللي تكون مش programmée، يعني شوفوا كيفاش تجي، ولكن الحمد لله فات ما شاء الله، يعني مع العائلة الصح في هذيك اللمة وفي هذيك الفرحة اللي مع بعضانا، الصح كامل فيها، ماشي هذا والله ما يهمنيش، يعني normal كيما كان الصح انه فوتناها ومليحه وعدات مع العائلة وهذا ما كان، وانه عجوزتي جات بخير وعافيه. Alors يا البنات كيما قلت لكم جات مريضه، جات غلبانه، تحتمت اني يعني كنت يوميا نروح عندها يا البنات. ملي جات من العمرة يعني ما قدرناش نخليوها وحدها، معايا ساكنة وحدها يا البنات وما عندهاش عجوزتي البنات، يعني عندها غير ذكوره. Alors يومي نهبط عندها، من الصباح حتى الليل ما نروحش، وكما تعرفوا كانوا الناس يجيوها و la famille، وعندها la famille وعندها العباد كانوا يوصلوها ويطلعوا عليها ويجوها العمرة، كثر خير كل واحد جا طلع عليها وصلها. متحتمت اني ما نقدرش نخليها وحدها، كما تعرفوا حالة العبد الكبير يكون وحده مريض وكامل. قعدت يعني مدة تاع الشهر من وراء العيد ولا بالك فايته الشهر وانا يوميا عندها، نروح الصباح ونروح لداري في الليل، ولا كان قعدت في داري نقعد النهار هكا نلم دنيتي نغسل قشي هكا، والغدوه بعد تلقاوني نعاود نهبط ليها. على هذه البنات غبت، ومن بعد من وراها كي روحت لداري روحت واش نقول لكم، روحت بزاف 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 غلبانه. روحت يعني انا تاني جبتها غير رقاد. بعد نوض هكا باش ما ندير لهم ماكله خفيفة وهكا ونسيق الدنيا، ومن بعد نولي نرقد، يعني ولا عليا العيانه تاني. ومن بعد من وراها جات سخانه وجات هكا وعندنا نخرجوا برا، ما نقعدش بزاف في الدار، منا ومنا ومنا ومن هين، وطاح هذاك العيا وتفنيين وكامل، وبعدت على القناة. mais قلت لا لا لازم نرجع، لازم نولي، درت ال courage وراني وليت لكم بهاد اللقطات اللي كنت يعني مصورتهم. يعني ما بديتش معكم الروتينات، ولكن باذن الله راح نرجع لكم بقوة، وان شاء الله هاد العودة هذه تكون ميمونة ان شاء الله يا ربي. وهنايا الفلوسه تاع جينان ما شاء الله ربي يحفظها ويحميها، عيد ميلادها شوفوا يصفقوا لها وهي مدايره حاله بالشطيح. واش نقول لكم، عجبتها الحالة، عجبتها على الاخر، عجبوها دوك الدوا، فرحانة تشطح وكامل. ربي يحفظها ان شاء الله هي واختها جانا، وان شاء الله يا ربي نفرح بيهم ونشوفهم في اعلى المراتب. ربي يحفظ لكم وليداتكم كامل وتفرحوا بيهم، وربي يرزق كل محروم الذرية، وربي يفرح كل ام ان شاء الله يا ربي امين. alors البنات هنايا صورت معكم تاني هاد اللقطات بعد ما فات عيد ميلاد جينان اللي كنت درتو عند عجوزتي وفي دارنا، قلت لكم درت لها anniversaire واحد اخر عند ماما. هذاك يا البنات شغل قعدت له وجدت لها شوية. هنايا كنت رحت عند مرت خويا يعطيها الصحة، كانت عاونتني، درنا les mini شاورما ودرنا les mini بيتزا كما راكم تشوفوا. هنا كنا نوجدوا في العجينة تاع، وجدنا العجينة تاع les mini شاورما، طيبناهم وكنا نطبعوا فيها. كما تعرفوا لازم نطبعوها سخونة، كي نحوها من الطاجين باش تطبع عنا. voilà درت quantité ودرت تاني les mini بيتزا. يعني في هذاك l'anniversaire قعدت لها، يعني شغل حبيت هكا، جاوني افكار هكا في راسي، قلت هيا خلينا ندير شوية des salés هكا، راكم تعرفوا العبد يبدل شوية. و même la tarte رحت كومونديتها من قبل، يعني عند ال pâtisserie قلت له دير لي la tarte ودرت لها فيها la photo تاعها. اما l'anniversaire اللي درتها عند عجوزتي والله ما كانت programmée خلاص، يعني تاع شغل تاع الدقيقة الاخرى، باش قلت خلي، مادام العباد ملمومين وكامل نديرها. والحمد لله على كل حال، فاتوا les deux ما شاء الله مع العائلة ومع الحباب، فاتوا روعه. هنا بعد ما طيبنا شوفوا les mini بيتزا، طيبتهم البنات نص طياب parce que درتهم النهار من قبل وحطيتهم في ال congélateur، مش نهار، بالك نهار ولا يومين قبل، والله ما شفيت يا البنات عندهم بزاف. المهم طيبتهم نص طياب باش قلت النهار الصبحه تاع l'anniversaire كيما نطيبهم ندير la sauce tomate ونعاود ندخلهم يكملوا الطياب نتاعهم. bon هنايا شوفوها كانت مرت خويا هي اللي معايا تعاون فيا يعطيها الصحة. طبعنا هنايا les mini بيتزا. وحنايا بعد ما وصل النهار تاع l'anniversaire، هنايا كيما وجدنا لها la table في الصالون، كيما قلت لكم كنت درتها في دارنا. حطينا les mini شاورما، voilà ها كيفاش درناهم، les mini بيتزا. هذه la tarte اللي كنت طلعتها لها، درت لها la photo تاعها اللي صورتها هذيك، جات واحد la photo مليحة في l'anniversaire اللي درتو عند عجوزتي، مديتها بعثتها يعني المول ال pâtisserie اللي دار لها الطارطه، قلت له ديرها لي في la tarte تاعها في الوسط. Voilà درت لهم هكا ال jus، درت لهم هادوك القرع الصغار تاع القازوز مع les salés، مع لصقت فيهم les paillettes كيما راكم تشوفوا. وهادو مبايل خبيتهم تموتوا بالضحك. كملت منها l'anniversaire الاول قلت لها هيا مانيش قادرة نزيد نعاود نشري مبايل وننفخ وحالتي حاله، قلت لهم هادو مبايل يتخباو طول l'anniversaire الاخر. وكيما كان الحال فوتت بهم l'anniversaire الاول وزدت l'anniversaire الثاني. وهنا كنا درنا سينيه تاع القهوة parce que في دارنا كنت عرضت خالاتي وبنات خالاتي وجاو نسا خوالي، يعني عرضت لي القراب اللي ساكنين قدامي تما هنا في النوفال، عيطت لهم كيما درت بجانا درت بجنان، يعني قلت لهم ارواحوا تفوتوها معنا، عشية يعني نعقبوها مع بعضنا. درنا سينيه تاع الحليب والقهوة كيما راكم تشوفوا، اللي حاب يتقهوى اللي حاب يشرب الحليب مع les salés، وفات ما شاء الله. وهنا جينا كانت بدات تمشي، بدات تدش هكا تلوح خطوات هكا لازم تقوديها sinon طيح. Voilà هذه هي. Alors عدات ما شاء الله. Joyeux anniversaire. Voilà يا البنات خليت معاكم هذاك المقطع. Alors هنايا وصلنا لنهاية تاع la vidéo يا البنات، نتمنى كانت عجبتكم. ما تنساوش تخليو لي les j'aime و les commentaires وتشجعوني باش نزيد نكمل معاكم بالروتينات. تهلاو في رواحكم وبقاو على خير.